السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الثانية بكالوريا المسلك الدولي. إن شاء الله لا سيونس ديال اليوم غادي تكون اون سويت بور لا بروميير سيونس، يعني التتمة ديال الحصة اللي فاتت. راه ديجا لاحت واحد الفيديو في الكالكول ديال لي فونكسيون بريميتيف، وهاد لا سيونس غادي تكون تتمة لهداك الشيء اللي خدمت في هذاك الفيديو. دونك على بركة الله نكملو نشوفو كاع لي تكنيك ونشوفو ديفيرونت فونكسيون لي باش نعرفو كيفاش نحددو توجور الفونكسيون بريميتيف. داكور. دونك جو فو دون ان اكزومبل. عندي f de x égale 1 sur x à la puissance 3. بغيت هادي نلقى ليها البريميتيف ديالها. دونك الا بغيت قبل ما نهضر على البريميتيف ديال هادي غادي نزيدكم واحد المعلومه الله يرضي عليكم. هاد الكالكول ديال لي بريميتيف غادي ينفعكم بزاف في واحد الشابيتر اخر غادي تشوفوه في الدوزيام سيمستر اللي هو الكالكول دي زانتيغرال. يعني الا بغيت تلقى لي لانتيغرال ديال واحد الفونكسيون ضروري خاصك تكون عارف دير الكالكول ديال لي فونكسيون بريميتيف، لانه غتحتاجهم في هاد الدرس. داكوغ. لي فونكسيون بريميتيف غتحتاجهم في هاد الدرس ديال الكالكول دي زانتيغرال. اذا خاصكم كاع الحالات تقريبا تولوا ضابطينهم. فوالا. دونك جو فو دون هاد الفونكسيون f de x égale à 1 sur x à la puissance 3. ما نهضرش على الدومين هنايا ديال الديفينيسيون. هنا نمشي ديريكتومون للكالكول ديال لي فونكسيون بريميتيف، كيفاش نحدد الفونكسيون بريميتيف ديال شي فونكسيون. دونك في هاد ليكزومبل شنو تندير؟ انا ما عندي واحده فيها 1 sur x au carré. البريميتيف ديالها راه هي 1 sur x، ولكن ما عنديش 1 sur x à la puissance 3 ولا x à la puissance 4. الا كانت عندكم هنا 3 او بيان 4، المهم شي عدد كبر من جوج، 3 4 5 ديزون انتي ناتورال بيان سور. ديما شنو غديروا لهاد الفونكسيون؟ سي ميو ديروا لها بحال هكا. غادي ندير الحق هاد البويسونس طلعها الفوق. اش تولي عندي؟ تولي عندي x à la puissance الا طلعتها ديال الفوق كنمشي لهاد ليكسبوزون تنغير الاشاره ديالو. اش تولي؟ x à la puissance moins 3. داكوغ. هادو من القواعد اللي شفتهم في لي بويسونس في الدرس ديال القوى ديال لي بويسونس. دابا ولات عندي هاد ليكريتور على هاد لا فورم. تنعرف انا الا كانت عندي شي اكريتور بحال x à la puissance n avec n c'est un entier relatif ou bien un nombre rationnel. primitif ديال هادي راه هي x à la puissance n plus 1 sur n plus 1 plus واحد الكونستونت. دونك انا تنقلب على البريميتيف ديال هادي. شنو تندير؟ قلنا هاد الفونكسيون كتبتها على هاد الشكل. داكوغ. دابا غادي ندير اف دو اكس غران اف اللي هي البريميتيف ديال بتي اف. دونك غران اف البريميتيف ديال بتي اف شنو غتكون في هاد الحاله؟ غتكون اكس على بويسونس موان 3 بلس 1 على هاد العدد اللي هو موان 3 بلس 1 بلس بيان سور بلس كونستانت. من بعد تنحاول نسامبليفي هادشي. اش غتولي عندي؟ x à la puissance moins 3 plus 1 c'est moins 2 à la moins 2 plus pardon c f de x égale x à la puissance moins 2. هاد البويسونس ليكسبوزون ديالها نيجاتيف، سي ميو نعاود نرجع لتحت باش يولي ليكسبوزون ديالها بوزيتيف. وهاد الموان اللي عندي نطلعها الفوق. اش تولي؟ موان فوق يبقى غير 1، يعني ملي نهبط هادي ما يبقى والو الفوق. اون فيت راه تيبقى واحد 1 sur هاد 2 غتبقى في بلاصه، وهاد x على بويسونس موان 2 ملي نهبطها لتحت تنبدل ليها الاشاره ديال ليكسبوزون. اش غتولي؟ x او كاري بلس هاد الكونستونت اي سي تيرميني. الا قال لي ديتيرميني لي فونكسيون مكتوبه هاك او ماجيسكول، راه ديما تنكتب هاد الكونستونت ونجي نكتب سي ابارتيان ار. اما الا كانت الكيستيون ديتيرميني اون بريميتيف، هاد سي بلا ما تكتبوها بحال تعطي سي لا فالور زيرو. بحال السي تنعطوها القيمه صفر، يعني السي بلا ما تكتبها كتب غير هادشي راه كيف راك جاوبتي على لا كيسيون. دونك الا قال لي ديتيرميني لي بريميتيف ضروري نكتب هاد الكونستانت. الا قال لي ديتيرميني اون بريميتيف يعني بحال تيقول لك عطيني غير وحده، السي بلا ما تكتبها يعني بحال تعطيها زيرو، كتب غير هادشي اللي كاين هنايا. تري بيان. نعطي واحد ليكزومبل واحد اخر. عندي مثلا فوالا اف لي اكس égal
هادي قلنا راه تتبقى صحيحه حتى الا كانت عندنا اكس على بويسونس 4 اكس على بويسونس 5 اكسيتيرا. داكوغ بنفس الطريقه تنعاودوها مزيان. الى عندي اف اكس ايكال 2 سور اكس بلس 4 لو تو على بويسونس 5. عندي واحد القاعده فيها الكسر وتتكون واحد البويسونس تحت اللي هي هادي يو بريم على يو او كاري. تنعرف البريميتيف ديال هادي راه هي ناقص واحد على يو افيك يو سيت اون فونكسيون. مين عندي 5 ما عنديش 2. كون كانت عندي 2 نقدر نفكر نستعمل هادي. هنا شنو تندير؟ شوف معايا، فين ما تكون عندك شي بويسونس في المقام فيها فوق من 2 3 4 5 اكسيتيرا، ديما البويسونس طلع الفوق كيف ما درنا لهادي. الا بغيت نطلع هاد البويسونس فوق هاد لو 5 كتبدل الاشاره ديالها تولي موان 5. دونك شنو يولي عندك؟ 2 تيبقى في بلاصه، يعني شنو تيبقى؟ يعني بحال هاد 2 تتبقى في بلاصتها، هاد ديفيزيون هادي كتولي ملتيبليكاسيون. داكوغ هنا راه بحال عندنا ملتيبليكاسيون، وهاد البويسونس ملي نطلع الفوق غتبقى بحال اكس بلس 4 لو تو على بويسونس موان 5. داكوغ شوف كانت عندي ديفيزيون ولات ملتيبليكاسيون، راه كاينه ملتيبليكاسيون هنايا. اي بيان سور هاد البويسونس ملي تنطلع الفوق في النيميراتور ديما ليكسبوزون تنبدل الاشاره ديالو، موان 5 ولات كانت 5 ولات موان 5. دابا اش ولا عندي؟ ولات تتبان عندي واحد الفونكسيون اللي هي مكتوبه سو فورم دي بويسونس. هنا فيما تكون عندك شي فونكسيون مكتوبه سو فورم دي بويسونس سور لا لين، ديما فكر في هاد القاعده يو بريم في يو على بويسونس ان. فيما تكون عندي شي كريتور بحال بريميتيف ديالها راه هي يو على بويسونس ان بلس 1 سور ان بلس 1. انا تتبان ليا انه هاد 2 شنو تندير بعدا؟ كنمشي لهاد لا فونكسيون هادي اللي تنهضر عليها هادي، كندير بريميتيف ديالها. شحال بريميتيف ديالها؟ هادي راه هي 1، المفروض تكون انا عندي 2. دونك شنو تندير هاد الفونكسيون قبل ما نكتب البريميتيف ديالها؟ 2 غادي نكتبها، محتاجش ليها نكتبها. وهنا في هاد البلاصه شنو غادي ندير؟ اكس بلس 4 بريم فوا نكتب هاد البويسونس اللي هي اكس بلس 4 لو تو على بويسونس موان 5. شوف معايا دابا الا درنا الديريفي ديال هادي اكس بلس 4 بريم اكس بريم راه هي 1 4 الديريف ديالها 0 تقول لي 1 في 2 هي 2. دونك عندنا هادشي كامل راه تيساوي ليا 2. وهاد البويسونس هي. انا علاش كتبت هاد الفونكسيون على هاد الشكل؟ باش يبان لي هاد لا فورم هاد لا فورم راه تيشبه هاد الشكل هذا يو بريم فوا يو على بويسونس ان. يو هنايا راه هي اكس بلس 4. دونك هنا في هاد الحاله يمكن ليا نستنتج دابا البريميتيف 2 في واحد الفونكسيون. الا بغيت نلقى البريميتيف 2 غتبقى في بلاصه 2. وكنقلب على البريميتيف ديال هادي. شنو هي البريميتيف ديال هادي؟ ها هي فين هي، بمعنى نشد هاد يو على بويسونس هاد العدد زائد 1 على داك ليكسبوزون. دونك شنو ندير؟ 2 فوا اكس بلس 4 لو تو على بويسونس موان 5 زائد 1. كتبوها ديريكت الريزولتا ديالها موان 5 زائد 1 شحال؟ راه هي موان 4. جي ديريكتومون نكتب موان 4 وقسم على هاد العدد اللي درتي هنايا راه هو موان 5 بلس 1 دونك موان 4. داكوغ قال على هادي. دونك كنشد هذا على بويسونس موان 5 بلس 1 كندير هاد القاعده هادي راه عندي موان 5 بلس 1. دونك العدد اللي تيكون هنا راه هو اللي تيكون هنا. عندي كتبت هنا موان 4 راه هنا تكون موان 4. موان 5 بلس 1 موان 4 موان 5 بلس 1 موان 4 بلس كونستانت. بغيت تنسامبليفي هاد الموان نطلعها الفوق. واحد 2 غادي تمشي مع واحد 2 هنا لأنه 4 راه هي 2 فوا 2 دونك غتبقى ليا لتحت، غتبقى ليا غير 2. وهاد اكس بلس 4 على بويسونس موان 4 هنا ليكسبوزون نيجاتيف دونك من الأحسن نهبطها لتحت باش يولي ليكسبوزون بوزيتيف. دونك شتولي عندي اكس بلس 4 لو تو على بويسونس 4 والفوق دونك ما يبقى والو. دونك كنكتب 1 ملي ما تيبقى والو تنكتب 1 بلس سي ونجي نكتب سي ابارتيان ا ار. داكوغ دونك تري سامبل مي خاصني نتعود نخدم هادشي بحال هادشي. داكوغ نمشي عاوتاني عندي اف دو اكس ايكال سينوس اكس كوسينوس ديال اكس على بويسونس 4. هنا عاوتاني عندي واحد الفونكسيون على بويسونس وحده. دونك عندي بويسونس دونك نفكر في هادي. كنمشي نشوف اف دو اكس نقدر نكتبها شنو الديريفي ديال الكوسينوس راه هي موان سينوس. مي هنا عندي موان دونك شنو ندير؟ ندير موان وندير كوسينوس ديال اكس بريم فوا كوسينوس اكس على بويسونس 4. شوفوا شنو درت هنا. شنو هي لا ديريفي ديال الكوسينوس؟ راه هي موان سينوس ومع هاد الموان تولي عندي كتساوي هادي.
دونك هاد ليكريتور هادي راه تتساوي هادي، وهاد بيسونس خليتها في بلاصه. دابا ولا تيبان لي هاد لا فورم يو بريم فوا يو على بيسونس ان، ولا تيبان لي هنايا يو هي كوسينوس اكس هنا وهنا، يو بريم فوا يو على بيسونس. دونك دابا يمكن لي نستنتج لا فونكسيون بريميتيف اللي تنرمزو ليها غالبا بكرون اف. دونك شنو تندير؟ موا غادي تبقى في بلاصتها. شنو هي البريميتيف ديال هادي؟ راه هي كوسينوس اكس على بيسونس 4 بلس 1 سي كوا؟ سي 5 ونقسم على هاد 5 بلس كونستانت. وافيك كونستانت appartient à كاين اللي تيدير سي، كاين اللي تيدير كا، ما تيهمناش هاد الرمز ديال اللي عجبك. تري بيان. غادي نمشيو ليكزومبل اخر. عندي اف لي اكس كتساوي اكس راسين اكس. هنا الله يرضي عليكم هاد الفونكسيون باش ندير لها بريميتيف ما بين عندي برودوي ديال دو فونكسيون. هنا فين ما تكون عندك اكس مضروبه في راسين اكس، هاد راسين اكس تقدروا تكتبوه سو فورم ديال بويسونس. هاد اكس تخليها، وهاد راسين اكس نقدروا نكتبوها هي اكس على بويسونس 1 دومي. قاعده هادي راسين اكس راه هي اكس على بويسونس 1 سور 2. ومن بعد شولي عندي برودوي ديال دو بويسونس عندها ميم باز. هنا راه بحال عندنا واحد هنايا، راه احتفظ بهاد لا باز هي اكس، ونجمع واحد زائد واحد على جوج، واحد زائد واحد على جوج. الا حسبت هادي شحال غادي نلقى؟ توحيد المقام اكسيتيرا تولي اكس على بويسونس 3 سور 2. دابا اش ولات عندي؟ ولات عندي اف لي اكس تساوي اكس على بويسونس 3 سور 2. يعني نقدر نطبق هاد القاعده هادي، لانه قلنا هاد ان واخا تكون كسر ديما تنطبقوا هاد القاعده. بريميتيف ديال هادي راه هي هادي، وهادشي اللي غنجي ندير هنايا. دونك دابا نقدر نستنتج البريميتيف ديال بتيت اف اللي نرمزو لها بكرون اف شنو تتساوي؟ غتولي x à la puissance à 3 sur 2 plus 1 sur 3 sur 2 plus 1 plus constante. Et après on simplifie. إلا حسبنا الفوق شنو غادي نلقاو؟ توحيد المقام 2 sur 2 تولي 5 sur 2 x à la puissance 5 sur 2 ياك. ولتحت إلا حسبنا هنا لتحت نلقاو 5 sur 2. إلا ضربنا هادي في المقلوب ديال هادي غنكتب هادي بلوس كونستونت شحال تولي تساوي؟ غتولي 2 sur 5 كنسبق العدد هو الاول فوا x على بويسونس 5 sur 2. بغيت تخليها بحال بلوس كونستونت مزيان ودير سي ابارتيان ار. ما بغيتيش راه هاد x على بويسونس 5 sur 2 تقدر تكتبها كوم سا 2 sur 5 فوا راسين x d'ordre 5. pardon, racine x à la puissance 5. لأنه عندنا واحد القاعدة شنو تتقول؟ كتقول racine ديال x à la puissance n d'ordre p راه هي x à la puissance n sur p. هاد لو n هاد العدد اللي تيكون لداخل، وهاد العدد اللي تيكون في المقام تيكون هنا على برا. راه هادشي اللي درت من هنايا درت الغاسين. راه إلا وقفتي هنايا جواب صحيح، مي سي ميو أنكم توقفوا هنايا ندير واحد بليس كونسونت. هنا ما تندير والو، هنا ملي يكون والو صافي راه كاين دو هنايا. داكوغ فوالا بريميتيف ديال اف دي اكس راه هي هاد الفونكسيون هادي. ندوزو لحاجه اخرى الله يرضي عليكم. اكزومبل واحد اخر. عندي اف دو اكس ايكال راسين ديال اكس بلس 1 دوردر 3. دو ميم فاصون هنا شنو ندير؟ هاد الغاسين نقدر نكتبو سو فورم دون بويسونس هو اكس بلس 1 لو تو على بويسونس كوا 1 sur 3. D'accord. هادي نقدر نكتبها على هاد لا فورم هادا. ودابا ولات الامور ساهله. اف دو اكس هنا عندي بويسونس تيبان لي هادي نقدر نزيد نكتبها عاوتاني بحال هكا اكس بلس 1 بريم فوا اكس بلس 1 على بويسونس 1 sur 3. وبالتالي انا نقدر نطبق هاد القاعده يو فوا يو بريم فوا يو على بويسونس 1. بريميتيف ديالها راه يو على بويسونس ان بلس 1 sur 1 بلس 1. ان يقدر يكون فيه فراكسيون ماشي مشكل بحال هنايا. دونك هنا شنو يولي عندي؟ كرون اف دو اكس شنو غتساوي؟ اكس بلس 1 لو تو على بويسونس 1 sur 3 بلس 1 sur 1 sur 3 بلس 1 بلس كونستانت. كنسامبليفي هادشي اللي عندي هنا. شنو تولي؟ كرون اف اللي هي بريميتيف غتولي اكس بلس 1 لو تو على بويسونس 3 على 3 تولي 4 على 3، وهنا لتحت 4 على 3 بلس كونستانت ايكال كوا. نضرب هادي في لانفيرس ديال هادي في المقلوب ديال هادي تولي هادي في 3 sur 4. نسبقو 3 sur 4 هي الاولى
في x plus 1 le tout à la puissance 4 sur 3 plus constante. Et après شنو نقدر ندير هنايا؟ بغيت توقف هنايا راه سي تيرميني، راه صحيح هذاك الشيء. بغيتي هادي ترجع ليها الغاسين، تقدر تكتبها بحال هكا 3 sur 4 le tout à la puissance دير x à la puissance 1 à la x plus 1 à la puissance 4 دوغدا 3. هذا العدد اللي كاين في المقام تكتب هنا في هذه البلاصه. اذا كان 2 هنا ما تنكتبو والو، حيت ملي ما تنكتبو والو راه يتساوي دير 2 بلوس هاد الكونستونت ونجي نكتب افيك سي ابارتيان ار اي سي تيرمين. دونك هادي هي البريميتيف ديال هاد الفونكسيون. هادو تنهضر على الحالات اللي شويه تكون صعيبه في البريميتيف بحال هاد الامور هادي، مي تري سامبل، خاص غير تركزو تعاودو على هادشي. فوالا. نمشي عاوتاني نعطي اكزومبل واحد اخر. الى عندنا f de x égale 5 sur x. بغيت انا البريميتيف ديال هادي f de x. هاد 5 sur x نقدر نكتب هي 5 fois 1 sur x. باردون، مازال غير في f de x، مازال 5 sur x. حاول نكتبها على هاد الشكل، هاد برودوي، لانه علاش درتها بحال هكا؟ لانه هادي تنعرف انا البريميتيف ديالها راه هي الالان ديال x. et après donc ندير البريميتيف اللي هي grand f غتساوي 5 فوا الالان ديال لا فالور ابسولي ديال x بلوس كونستون. وكنشوف x راه تيكون عاطينك لانترفال، اذا كان x بوزيتيف خاصك هاد الفالور ابسولي خاصك تحيدها على حسب الدومين اللي عاطينك x فين تينتمي. اذا كان x بوزيتيف كتحيد هاد الفالور ابسولي تخلي غير 5 الين x بلوس 7. داكوغ. تري بيان. غادي نمشي عاوتاني اكزومبل واحد اخر. f de x égale voilà 1 sur 3x plus 5. هنا عندي فراكسيون في المقام ملي ما تيكونش الغاسين وما تتكونش عندنا شي فونكسيون على بويسونس 2 ديما تنفكروا في الالين. ديما شتي تكون عندك هنا بولينوم دو بروميير دوغري، هادي راه بولينوم دو بروميير دوغري. ديما بغيت تلقى البريميتيف ديالي فكر في الالين، سورتو ملي تيكون عندك هنا الفوق شي عدد على بولينوم دو بروميير دوغري. هنا راه عندنا الالان. داكوغ. تيبقى باش نحدد اكزاكتومون بريميتيف تنمشي ندير لا ديريفي ديال شحال لا ديريفي ديال سي 3. دونك انا خاص تكون 3، انا عندي غير واحد. دونك شنو تندير؟ كندير هذاك 3 اللي بغيت فوق، داكوغ، ونخلي 3 اكس بلس 5 اللي عندي في المقام. مي هنا باش يكون عندنا ليغاليتي نضرب في 1 sur 3. راه الا اختزلتي 3 مع 3 غادي نرجعو فين كنا. هاد اللي نقدر نزيد نكتبها كوم سا 1 sur 3 فوا 3x plus 5. وهاد لو 3 اللي عندي الفوق هنا اقواس غير زدتهم، مش بالضروري نديروهم. الفوق ندير 3x plus 5 بريم. راه الا درت الديريفي ديالها تلقاها كتساوي هاد العدد 3. دونك بحال ما درت والو. انا شنو درت هنا؟ حاولت غير نكتب هادي نوضح القاعده اللي غادي نطبق او بريم على او اللي هي الالين ديال او. دونك ابخي دابا نقدر نعطي لا فونكسيون بريميتيف اللي هي غران اف دو اكس شنو تتساوي؟ كتساوي الالين ديال لا فالور ابسولي ديال هاد او اللي عندي هنا وهنا اللي هي 3 اكس بلس 5. اي بيان سور باش نعرف باش نحيد هاد الفالور ابسولي خاصني نشوف اكس فين بلاصه ابارتيان تيكون عاطيني الدومين. داكوغ. الا كان هادشي بوزيتيف تنحيد لا فالور ابسولي تيبقى هادشي، الا كان هادشي نيجاتيف تنحيد لا فالور ابسولي تندير لوبوزي ديال هادشي. تري سامبل. عندنا عاوتاني نعطي اكزومبل اخر. عندي f de x égale par exemple 1 sur l'exponentielle x plus 2. بغيت نعطي ليك نعطي plus 2 plus 1 sur l'exponentielle 3x. voilà. ولا moins 3x بحال ما عندناش مشكل. هاد الفونكسيون بغيت ندير لها البريميتيف ديالها. قبل ما ندير لها البريميتيف ديالها هنا بالنسبه لهاد البريميتيف خاصكم حتى تكونوا شفتوا الدرس ديال الفونكسيون اكسبونونسيال كاين حتى هو في الدوره الثانيه اللي تعرفوا شنو علاش تنهضر انايا. داكوغ. حنا تنعرفوا قاعده انه البريميتيف ديال الاكسبونونسيال اكس هي الاكسبونونسيال اكس، والبريميتيف ديال الاكسبونونسيال ا اكس شنو هي لانفيرس ديال هذا العدد اللي هو 1 على ا في الاكسبونونسيال ا اكس بلس كونستانس بيان سور. داكوغ. هذه غادي نحتاجها هنا. واحد على الاكسبونونسيال اكس بعدا نكتبها
هاد واحد ليكسبونسيون نقدر نكتبها هي ليكسبونسيون موان اكس. هذا راه بحال شي بويسونس هادي، الا طلعتها فوق كنغيرو الاشاره ديال ليكسبوزون ديال الاس. اذا هاد ليكريتور نقدر نكتبها هكا، مازال ما حسبتش دابا بريميتيف، مازال غير تنريكل في هاد الفونكسيون. دو نخليها في بلاصتها. عاوتاني هاد ليكسبونسيون موان 3 اكس نقدر نطلعها الفوق، الا بغيت نطلعها الفوق خاص موان 3 اكس نبدل لها الاشاره، شتولي ليكسبونسيون 3 اكس. دابا على بركه الله نلقاو الفونكسيون بريميتيف اللي رمزوا لها بكرون اف. ليكسبونسيون موان اكس هنا راه بحال عندنا موان ان اكس، بحال عندي ناقص واحد اكس، يعني نطبقوا على هاد القاعده شنو تولي؟ لانفيرس ديال ناقص واحد شحال هو؟ ناقص واحد. غنكتب غير ناقص في ليكسبونونسيال ديال هادي، في ليكسبونونسيال موان اكس ناقص واحد. ليكسبونسيال موان اكس هاد واحد مبغيتش نكتبو بلا ما نكتبو لانه هي ناقص ليكسبونسيال موان اكس. اذا البريميتيف ديال هادي راه هي هادي بلوس. كون كانت غير ليكسبونونسيال اكس بحدها ما كاينش هاد موان، بريميتيف ديالها كتبقى لويمين هي ليكسبونونسيال اكس. دو بريميتيف ديالها راه هي 12 اكس بلوس، والبريميتيف ديال هادي هي نفس القاعده اللي طبقناها نعاود نطبقها هنايا. لانفيرس ديال 3 المقلوب ديال 3 راه سي 1 sur 3 في ليكسبونونسيال ديال هادشي كامل اللي هو ليكسبونونسيال 3 اكس بلوس كونستانت افيك سي ابارتيان 1. سي تيرميني ساليت. داكوغ تري بيان. غادي نمشي لاكزومبل واحد اخر. عندي اف دو اكس ايكال ليكسبونونسيال اكس على ليكسبونونسيال اكس موان 4. هنا تيبان ليا فراكسيون ما عنديش هنا او كاري ولا عندي شي راسين، دونك في الغالب تكون الان. كنشوف الديريفي ديال هادي واش كتعطيني هادي. الا درت الديريفي ديال هادي نلقاها هي هادي، بحال الديريفي ديال موان 4 0، الديريفي ديال ليكسبونسيون هي ليكسبونسيون. اذا هادي نقدر نزيد نكتبها كوم سا ليكسبونسيون اكس موان 4 لو تو بريم، ياك علاش؟ على ليكسبونسيون اكس موان 4. ودابا يمكن لي نعطي نستنتج لا فونكسيون بريميتيف غران اف دو اكس شنو غتساوي؟ غتساوي الان ديال هادشي اللي كاين عندي هنا ليكسبونسيون اكس موان 4 بلوس كونستون. ومن بعد كنشوف لو سين ديال هادشي على حساب اكس فين بلاصه تيعطوها ليا كنتامي باش نحيد لا فالور ابسولي. ما عرفتش كيفاش نحيد لا فالور ابسولي، نخليها لي بحال هكا صحيح. داكوغ افيك سي ابارتيان ار. تري بيان. غادي ندوزو لحاجه اخرى. نشوف واش باقي شي غنعطي واحد ليكزومبل واحد اخر. ممكن يعطوني فونكسيون ديالها بحال هكا اف دو اكس ايكال الان ديال اكس او كاري سور اكس. غادي تتعطى حتى في ليكزامان ناسيونال. هنا الفونكسيون باش تبان ليا مزيان غنفرقها، نكتبها بهذا الشكل هذا 1 سور اكس فوا الان دو اكس او كاري. اون فوا تكتب على الشكل تيولي يبان لك الجواب. نتا او ديبي شتي ملي تتبان لي هنا بويسونس عاد تبان لك شي فونكسيون فيها بويسونس ديما فكر فيها دو يو بريم فوا يو على بويسونس ان، وهذه البريميتيف ديالها تنعرفوها يو على بويسونس ان بلس ان سور ان بلس ان. دونك هنايا تيبان ليا انه هاد واحد على اكس نقدر نكتبها هي الين ديال اكس بريم، حيت الديريفي ديال هادي راه هي واحد على اكس فوا الالين ديال اكس او كار. دونك شنو ولا تيبان ليا يو بريم فوا يو على بويسونس ان، يو هنا راه هي الالين اكس. اذا دابا يمكن لي نستنتج لا فونكسيون بريميتيف شنو غتولي؟ كناخد هاد يو على بويسونس 2 بلس 1 شحال هي 3، دونك تولي عندي الين ديال اكس على بويسونس 3 sur 3 بلس كونستون افيك سي ابارتيان ار. توجور شتا نقول؟ الا طلب مني قال لي في لا كيسيون ديتيرميني لي فونكسيون مكتوبه ان ماجيسكول تنكتب هاد سي ونجي ندير سي ابارتيان. الا قال لي ديتيرميني اون فونكسيون سي بلا ما تكتبهاش، بلا ما تكتبها، يعني بحال عطيتيها لا فالور زيرو. داكوغ تري بيان. غادي نزيد واحد ليكزيرسيس واحد اخر اللي تيتعطى في بعض الحالات و تيكون بعض المرات تعطاو واحد الامتحان الوطني ولكن الامتحان الوطني قديم كيعطينا مثلا واحد الفونكسيون اف لي اكس كتساوي 4 مثلا ليكسبونسيال 3 اكس مثلا موان ليكسبونسيال اكس، ياك؟ السؤال الاول تيقول لي عطيني لي بريميتيف ديال هاد الفونكسيون، عطيني لي بريميتيف اون ماجيسكول، عطيني لي بريميتيف ديال هاد الفونكسيون. انت ملي تبغي تقلب على لي بريميتيف ديال هاد الفونكسيون غنكتبهم ديريكسيون باش ما نضيعوش الوقت. بريميتيف ديال هادي 4 غتبقى في بلاصه، و بريميتيف ديال هادي غتولي
l'inverse ديال 3 c'est 1 sur 3 l'exponentielle 3x moins والبريميتيف ديال هذه هنا راه بحال عندنا l'exponentielle ناقص 1 x l'inverse ديال ناقص 1 يبقى ناقص 1 يخرج على برا مع هاد الموا غادي يولي بلس وكنضرب في هذه اللي هي l'exponentielle moins x بلس كونستانت. دابا راك جاوبتي على السؤال الاول اللي هو ديتيرميني لي بريميتيف. يقدر يجيك سؤال اخر عاوتاني شنو تيقول لك ديتيرميني اون فونكسيون بريميتيف اف كيسميها لك في هذيك الحاله داكوغ تيل كو تيقول لك اف دو 0 ايكال 2. اذا هنايا شنو تدير كتمشي تقلب على لي فونكسيون بريميتيف سي خاصك تلقى لا فالور ديالها اللي تيعطيك كونديسيون بحالك خاصك سي تلقى لا فالور ديالها. دونك انت شنو تتقول دابخي كيسيون 1 يعني ديجا جاوبتي على هادشي دابخي كيسيون 1 اون غران اف دو اكس. صراحه هذه مازال ما كملتهاش لانه خصني نسامبليفي 4 فوا 1 سور 3 راه هي 4 سور 3 دونك غنكتبها دابا ديريكت 4 فوا 1 سور 3 راه هي 4 sur 3. D'accord? Deuxième. On dit 4 sur 3, l'exponentielle 3x, plus l'exponentielle moins x, plus c. Et on a la condition, attends, on va la deuxième question. On dit f de 0 égale à 2, mais f de 0, comme je l'ai dit, on a fait de place. تحت من f ل 0 غادي نعوض هنا 4 sur 3 l'exponentielle ديال 3 فوق هي l'exponentielle ديال 0 l'exponentielle ديال 0 هي 1 دونك تبقى عندي غير 4 sur 3 بلس لأنه 4 فوا 1 سي 4 sur 3 l'exponentielle ديال 0 1 بلس 1 بلس c égale 0. دابا ولات عندي واحد ليكواسيون دو بروميير دوغري غادي نحلها دونك سي تبقى هنا نحول هادشي للجهة الأخرى موان 4 sur 3 موان 1 وإلا درت توحيد المقام تولي هنا موان 3 sur 3 تولي هي على فان موان 7 sur 3. دونك تنجي نقول دونك لا فونكسيون بريميتيف شيرشي اللي تنقلبو على ياك اي كنمشي تعاود هادي وفي بلاصه سي كتكتب هاد لا فورميل وفي بلاصه سي غادي تكتب هادي. دونك شنو تندير f de x égale 4 sur 3 l'exponentielle 3x plus l'exponentielle moins x plus moins 7 sur 3 راه هي moins 7 sur 3. اذا هادي هي لا فونكسيون اللي تنقلبوا عليها اللي تتفيريفي ليا واحد الكونديسيون اللي عطوها لي في لا كيسيون اللي هي f de 0 égale à 2. D'accord? Très bien. Chers élèves, غادي نتوقف هنايا مي غادي نعطيكم واحد دو كيسيون ممكن نعتبروها غير كيسيون وحده ذبحتو عليها وغادي ندير فيها ان شاء الله فيديو. غتقلبوا لي الله يرضي عليكم على السينوس ديال اكس على بويسونس 2 تقلبوا لي على البريميتيف ديالو ونفس الشيء بالنسبه للكوسينوس ديال اكس على بويسونس 2. ملي تساليو من هادو غتشوفوا لي عاوتاني البريميتيف ديال سينوس اكس على بويسونس 3 ودوزو كوسينوس اكس على بويسونس 3. هادو سون تري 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 امبورطون. داكور بارفوا تيتحطوا. اذا هادو عندهم واحد التكنيك خاصه بهم. بالنسبه لهاد لي دو واحد التكنيك اللي كاين بزاف ديال لي تكنيك مي وحده فيهم تشوفوها في لي نومبر كومبلكس وغادي ان شاء الله ندير فيديو خاص بهاد لا تكنيك اللي تتعلق بهاد لي بريميتيف ديال هاد لي فونكسيون. D'accord? Donc merci infiniment et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.